مباشرة. نعم. موضوعنا اليوم إن شاء الله عن الفيفر، وبعد ما نعرف الفيفر ونتناقش فيها راح نعبر إلى البايروكسيا of unknown origin in children إن شاء الله. فالobjectives in our tutorial is how to define the fever, to discuss the causes, assessment of fever, investigation, management, red flags, and approach to PUO. What is fever? Fever, it is a temporary increase in the core body temperature above the normal range caused by elevation of the hypothalamic set point. يعني بالفيفر الهايبوثالاميك set point اللي هي تقرر درجة حرارة الجسم راح اللي تكون درجة موازنة بها بين heat production و heat exhaustion. فإذا أي خلل راح يصير راح يشوف الجسم يحاول يرفع درجة الحرارة، إذا رفع درجة الحرارة يحاول يخفضها، إذا خفضت درجة الحرارة يحاول يرفعها. فهنا الفيفر الفرق عن الهايبرثيرميا والهايبرباراكسيا إنه الهايبوثالاميك set point ما راح تتغير in hyperthermia. زين. Clinically, fever is a body temperature of 1 degree centigrade or greater above the mean at that site of temperature recording. يعني هي درجة واحدة ترتفع عن المنطقة اللي قسنا بيها، لأن راح تشوفون أنتم بالأطفال أو بالنسبة لقياس درجة الحرارة تختلف درجة الحرارة حسب مكان القياس. يعني الأورال ما مثل الإكزيلاري ما مثل الريكتال، والتمبانيك ما مثل الأورال، فتختلف درجة الحرارة. Normal core body temperature in healthy people is 35.6 centigrade to 38.2. المين 36.8. هاي normal body temperature. In adult, temperature of 38.3 centigrade is a fever. In infant, rectal temperature of 38 is a fever. يعني how the fever occur. Pathogenesis. طبعا هذا المؤشر حاولت هاي يجر خط، يعني ما أنتم راح نمشي حسب البوكسات اللي موجودة. الفيفر راح تتكون أيضا نتيجة infection, microbial toxin, mediator of inflammation أو immune reaction. يعني هاي عدة أسباب مع الفيفر الموجودة. إيش راح تعمل؟ كل الأحوال سواء كان infection أو إذا كان عندي inflammation مثل الروماتولوجيكال ديسيز أو نتيجة immune complex أو immune reaction نتيجة allergy. إيش راح يصير عندي؟ راح يصير عندي cells activation مثل المونوسايت، ماكروفاج، اندوثيليال سيل. هذه السيلز راح تفرز لي بايروجينيك سايتوكاينز. احنا عندنا البايروجين اللي يرفع درجة الحرارة either endogenous or exogenous. الاندوجينوس هو اللي جاء نتيجة البرودكشن of these cells، المونوسايت، الماكروفاج، اندوثيليال سيل. activation مالتها تعمل لي بايروجينيك سايتوكاينز اللي هي الأكثر مشهورة. هم أكو عدة أنواع لكن الأكثر يدخلون في production of fever هو interleukin 1، interleukin 6، tumor necrotic factor and interferon. هذولا اللي راح يلعبون دور في production of prostaglandin and change the hypothalamic set point. In other way، طريقة أخرى لرفع الحرارة هو الإكسوجينوس بايروجين اللي هو الميكروبيال توكسين. هذا الميكروبيال توكسين هم راح يعمل لنا بطريقة ما activation of cyclic AMP prostaglandin ويأثر لي على الهايبوثالاميك set point، فيعمل لي change in hypothalamic set point، فيصير عندي either heat conservation and heat production ويؤدي إلى الفيفر. فكدefinition fever is elevated body temperature due change in hypothalamic set point, while in hyperthermia elevated body temperature due to environmental heat. يعني مثلا الجو كلش حار أو مثلا واحد تعرض إلى حريق فترة طويلة مثلا بقى على المكان الحار، or dehydration راح يصير عندي قلة بالبودي فلويد فيصير عندي dehydration ف also increase body temperature. overclothing مثل الأطفال هذول النيونيت مرات overclothing يجينا كهايبرثيرميا. إحنا مجرد نخفف الملابس مالتهم راح ترجع درجة الحرارة للطبيعي. or excessive internal heat production يصير عندي destruction بطريقة ما مثلا النوع من أنواع المالجنسي
أو نوع من أنواع الديستركشن اللي يصير، خصوصا قسم اللي ياخذون كيموثيرابي يصير عندهم مثل تيومر لايسيس ساندروم، فيصير عندي excessive internal heat production. The following degree of the temperature are accepted as fever. يعني مثل ما ذكرنا أن حسب المكان نقيس بها. يعني rectal temperature more than أو equal to 38 consider as fever. Oral temperature more than or equal to 37.6 consider as fever. Axillary temperature more than 37.2 consider as a fever. And tympanic membrane more than or equal to 37.6 consider as fever. فإحنا دائما بنقيس الحرارة في مكان ما مثل الريكتال دائما نطرح منها 0.5 degree سنتيغريد حتى نتوقع أنه هي هاي الحرارة الحقيقية. فإذا طلعت الحرارة بعد ما طرحنا 0.5 طلعت 38 نعتبرها هذه فيفر. بالنسبة للأكزيلاري نضيف نص درجة، يعني إذا طلعت الحرارة مالتنا أكثر من 37 بعد ما ضفنا النص درجة تعتبر فيفر. this picture هاي راح تشوفون طريقة، يعني مو كلش واضحة الصورة، بس يعني طريقة مبسطة شلون طرق القياس. الأولى بالتيمبانيك ميمبرين أو عن طريق الأورال كافيتي under the tongue، أو temporal artery بالإنفراريد temporal artery، أو بالأكزيلاري، أو بالrectal temperature. هذه picture مال المحرار الزئبقي اللي هو يستعمل عادة بالمستشفيات تشوفونه كثير. هاي بعض أنواع أو صور الثرمومتر حسب اختلافها. عندنا مثل هذا أول واحد إلكترونيك والديسبوزابل بروب، يستعمل أورال سبلينجوال أو يستعمل ريكتال. ثاني واحد التمبورال ارتري انفراريد سكان، يستعمل الفورهيد بالتمبورال اريا. ثالث واحد يسموه ديستنت انفراريد سكان، هذا اللي تشوفونه مرات بالطرق بالسيطرات يقيسون حرارة، يكون نون كونتاكت ما يصير يعني كونتاكت بيه. رابع واحد التمبانيك انفراريد أولسو، هذا يستعمل بالتمبانيك ميمبرين. الأخير راح يكون تمبانيك انفراريد هم بالتمبانيك بالإير، يستعملوه بالإير ويكون أضبط أنواع. هذا الفوق الكل هذا ديجيتال ثرمومتر، هذا ميركوري ثرمومتر، هذا ديجيتال ثرمومتر، هذا اللي فوق المربعات. أوكي شوفوا الصور مليح. نعم دكتور واضحة. أي خوش. other type of يعني صور أخرى للتايب مع الثرمومتر ديجيتال. عندكم glasses، هذا اللي ذكرناه الميركوري ثرمومتر. هذا اللي شفنا إلكترونيك والديسبوزابل بروب، هذا التيمبانيك. هاي صور أقرب. هذه صور أخرى طريقة قياس الحرارة. طبعا الأورال طريقة قياس الأورال ما نقدر نستعملها بالأطفال أقل من 5 سنين، دائما نستعملها لأكثر من 5 أو 6 سنوات، لأن الطفل إذا هو صغير راح يكسره للمحرار، ما يعرف يخليه. فدائما يكون الطفل فاهم بالغ، يعني تقريبا يفتهم، نقدر نستعمل له المحرار أورالي. عادة بالمستشفيات وخلال دوامنا أكثر استعمالنا هو أكزيلاري، أكثر بالردهات استعمالنا للقياس الحرارة أكزيلاري. أضبط طريقة لقياس الحرارة إذا تنسألون بها هي التمبانيك ممبرين، أضبط طريقة، وأكثر طريقة تستعمل هي الإكزيلاري. زين for how long، يعني إيش قد أخلي المحرار. الوقت يختلف حسب الاريا. بالريكتال تمبريتشر 3 minutes، يعني ما يصير أنا أبقي 5 دقائق أو 10 دقائق أطلعه وأحسبه درجة الحرارة. هاي كثير طبعا كنا واجهناها. مرات الممرضين يخلون المحرار ويمشون يعرفونه، يجي مسجل درجة الحرارة. إحنا خصوصا ردهات الأونكولوجي كثير نعتمد على الحرارة. إذا بقى المحرار طول وجينا قرينا درجة الحرارة مرة مرتين 3 يغيرون الأنتيبيوتيك، يغيرون التريتمنت.
الوقت مهم بالنسبة للحرارة. ولهذا احنا كان يفيدنا الديجيتال ثرمومتر كلش حلو، انه من تخليه ومن تصل درجة الحرارة اخذ وقته وهو راح يدق، من يدق نرجع عليه نشوفه يعني. لكن بالنسبة للمحرار الزئبقي تعرف هو الأكثر استعمال من الديجيتال بالمستشفيات، يخلوه يمشون يروحون، ما يصير طبعا. فبالنسبة للريكتر temperature 3 minutes enough to measure. بالأورال also 3 minutes in 5 years and older مثل ما ذكرنا. الأكسيلاري temperature مثل mercury thermometer 5 minutes مطول. electronic thermometer 3 minutes. بالنسبة للتمبانيك membrane less than 1 minute، هو هاي يعني أسرع طريقة وأحسن طريقة هو التمبانيك membrane. ما أعرف هاي البيكتشر مو كلش واضحة صارت، إن شاء الله من يصير باوربوينت عندكم راح تشوفوها بصورة أوضح. إنه sign and symptom of fever، يعني هاي الصورة ملخصة يعني إيش يصير مع الحرارة. يصير runny nose، sore throat، joint pain، muscle pain، يعني يصير generalized ache إحنا نسميها. sore eye، قسم منهم يصير conjunctivitis، cold sore يعني إذا كان عنده herpes يظهر بالherpes، nausea، vomiting، rapid heart rate. دائما أكو changes يصير بالvital sign during fever. بالنسبة للبيدياتريك شوية راح تكون أسرع من الأدلت. فالريسبيريشن راح يزيد تقريبا more than 10 breath إلى 20 breath per minute راح يزيد. بالنسبة للهارت ريت راح يزيد أكثر من 10 beat per minute، 10 beat per minute لكل degree سنتيغري زيادة في درجة الحرارة. البيزل ميتابوليك ريت يعني نسبة خلينا نقول الاستعمال الجسم للإنرجي راح يزيد، الحرق يزيد 10 to 12% for each degree centigrade over 37 degree. يعني كل ما ترتفع درجة الحرارة بعد 37 راح البيزل ميتابوليك ريت تقريبا تزداد 10 إلى 12%. هاي معناها إنه راح more energy، يعني patient with fever need more energy، وراح يفقد أكثر. ولهذا تشوفون قسم الأطفال اللي يعانون من fever of long duration يعني more than 1 week راح يضعفون، لأن هذه اللي يبدون تستهلك طاقة، بالإضافة إلى أنه الطفل يكون عنده poor oral intake، rapid vomiting، repeated vomiting العفو، فراح يتأثر الطفل، الويت مالته يتأثر. Dizziness also, the patient will develop dizziness, body shivering and chills, sweat profusely. هاي بعد ما تبدي جسم يريد يخفض درجة الحرارة، لأن تعرفون راح نشوفون التايب اوف فيفر أنواع باترنز بيها. ففترة ما تصعد الحرارة يصير عندي فازو كونستريكشن، يصير عندي اوفر هيتنج، لكن من الجسم يحاول يخفض درجة الحرارة يصير عندي فازو دايليتيشن، فيصير عندي اوفر سويتنج حتى تنخفض درجة الحرارة. فتيك طبعا بعد كل هذه الحرارة والسويتنج والفقدان وكثرة الانرجي لوس وقلة الاورال انتيك، اكيد راح يصير الانسان فتيك يعني تعبان. and bacterial infection يعني pain sign of bacterial infection مثل meningitis or pneumonia or other bacterial infection. Fever patterns in pediatric disease. Patterns of fever include the type of the onset يعني إما insidious or abrupt يعني gradual development or abruptly, or variation in temperature degree during 24-hour period and during entire episode of illness. يعني خلال اليوم كله راح تبقى نفس درجة الحرارة يصير بها variation. cycle of fever يعني الدائرة مالت fever شلون راح تكون الرثم مالتها and response to therapy. طبعا الفيفر يصير بها variation normal variation during day. بالنسبة للفيفر there is normal variation. يعني at morning normally درجة الحرارة تكون lower than at evening. مرات أكو normal variation مثلا during menstrual cycle، مرات تكون normal variation between the age يعني extreme of age، يعني الطفل الصغير ما مثل old age ما مثل الأدلت.
أو الشباب يعني. فهاي يسموها normal variation in temperature. لكن هاي الفاريشن ما تتجاوز 0.5 degree. من تتجاوز هاي الفاريشن أكثر من 0.5 خلال 24 ساعة راح تعتبر abnormal. زين؟ فعندنا types of patterns of fever, either continuous or sustained fever that characterized by persistent elevation of body temperature. العفو، مثل ما تشوفون هاي الصورة الموجودة A، فهي مستمرة درجة الحرارة continuous ما بها variation. إذا كان أكو fluctuation، لكن هذا الفلكتويشن يظل ضمن 0.4، لكن هو الصاعدة فوق 38 تنزل مثلا إذا هي مثلا 39 تنزل ل 38 14 هالشكل يعني. فأكو fluctuation، لكن تبقى الفلكتويشن مالتها 0.4 ديجري سنتيغري خلال 24 ساعة. زين. limited fever اللي تكون متقطعة يعني characterized by fall in temperature in each day but not to normal level. تنزل لكن ما تنزل للنورمال ليفل، تبقى above the line يعني مثل C أشوفوها C بهذا الرسم، إنه تنزل درجة الحرارة لكن ما تنزل للخط النورمال. اللي most common type of fever in pediatric practice and not specific to any disease. يعني هي أكثر شيء تكون بالبيدياتريك نشوفها ما بها فالديستيز معين ثابتة عليه. لكن أكثر شيء بالنسبة لي أنا شفتوها هاي ريميتد فيفر، أكثر شيء شفتها بالتايفويد فيفر، واضحة تكون كلش يعني. intermittent fever اللي هي temperature return to normal each day and usually in the morning and peak in the afternoon. The second most common type of fever encountered in clinical practice. الانترميتنت فيفر تكون متقطعة، تنزل للنورمال وخصوصا الصبح ترجع تصعد مرة اللخ الظهر. هتشوفون مثل دي الرسم دي تكون intermittent fever. Hectic or septic fever that occur when remitted or intermittent fever show a very large difference between the peak and the nadir. يعني من الصير متموجة درجة الحرارة أو متقطعة خلينا نقول، هذا الارتفاع عالي تنزل للنورمال يعني أكو فد سبايكس. هي هاي نسميها hectic or septic fever. أكو فد سبايكس of high temperature يعني تصعد لل40 40 ونص ترجع تنزل ل 38 38 و14 و38 13 يعني هالشكل يصير بيها فد سبايك. كواتيديان فيفر اللي هي تصير بالملاريا، هاي تقريبا ديلي فيفر وهم بيها أنواع، أكو دبل كواتيديان، أكو تيرشريان، أكو كواترن فيفر. تعرفون جماعة الملاريا ما فيها يعني صورة عليها، هاي شوفوا ديلي تصعد وتنزل. تيرشيان يعني يوم يوم لا. كوارترن تقريبا بيها فراغ يومين ترجع مرة اللخ. هاي صور على درجة الحرارة والباترن مالتها. أكو دبل كواتيديان فيبر that has 2 spike خلال 12 hour يعني 2 cycle. Undulant fever اللي هي described as gradual increase in temperature that remain high for a few days and then gradual decrease to normal level. يعني الاندولانت يسموها المتموجة، هاي تصير تقريبا بالبروسيلوسيس، تصعد تبقى يومين 3 أيام ترجع تنزل بس ما تنزل للنورمال تقل. Prolonged fever describe a single illness in which duration of fever exceeds that expected for this illness, for example more than 10 days for viral upper respiratory tract infection. يعني تطول أكثر من المتوقع يعني لهذه الإلنس. يعني مثل هسه بالكورونا فيروس تطول الحرارة، يعني ياخذ مسكنات يرجع كل يوم يكون راح يطيب راح يخلص وهم ترجع الحرارة. Recurrent fever is an illness involving in the same organ مثل UTI urinary tract or multiple organ system in which fever recurs at irregular interval. يعني كل ما ترجع الإلنس in that organ راح ترجع الحرارة وطريقتها نفسها. يعني أكو قسم مرضى عندهم ما ذكرنا بالمحاضرات السابقة عندهم
مثلا problem in kidneys. معرضين إن يكون عندهم recurrent UTI. فهاي recurrent UTI كل ما ترجع نفس طريقة الحرارة، وهذا يسموه recurrent fever. Periodic fever, it is characterized by episodes of fever occurring at a regular or irregular interval. Each episode is followed by 1 to several days of normal temperature. For example, seen in malaria, termed as tertian, when the febrile spikes occur every third day, and quatern, when the spikes occur every fourth day, and brucellosis. مثل ما ذكرناها سابقا the types of pattern of fever in malaria إنه هي regular مرات irregular interval، لكن تاخذ مثلا تظهر في يوم تختفي يومين أو 3 أيام ترجع تظهر مرة له. هاي مثلا بالملاريا. هاي عادة بتكون long history وحسب الاريا، مثلا endemic في الملاريا فواحد يقدر يشخصها، بالإضافة إلى blood investigation. How we approach to a child with fever. حسب الكوزز طبعا الابروش مالتنا، حسب المدة مال الحرارة، حسب السيفيريتي. فإحنا عادة نقسم الكوزز of fever main 4 categories، يعني هم هذول 4: infections, inflammatory, neoplastic, miscellaneous. فإحنا نخلي ببالنا الانفكشن دائما بالبداية الcommon is common. فمثل self-limited viral infection مثل common cold, gastroenteritis, or uncomplicated bacterial infection, otitis media, pharyngitis, sinusitis are the most common cause of acute fever and hyperpyrexia in children. هاي دائما common is common. Inflammatory تعرفون مثل rheumatic disease, rheumatology، ونيوبلاستيك malignancy. miscellaneous مثل 10 دقائق ويخلص وقت الزوم إن شاء الله، حتى نرجع أبعث لكم رابط آخر. miscellaneous مثل عدة أسباب، من ضمنها مثلا poisoning، external heat، عدة أسباب. نجي على الهيستوري. How to take history خصوصا in acute fever less than 1 week. The parents have normally noticed that the fever and have checked the child temperature. يعني هم من يجون يعني يقولون ابني عنده حرارة. ليش؟ لأن أكو قسم منهم قاسوا درجة الحرارة بالبيت، قسم لا هم حسوا إنه الطفل عنده حرارة. فإحنا ask about the duration, the patterns of the fever, and does it occur at particular time of the day. ونسأل بعد is there is pain في الإرق, difficulty in swallowing, dysuria, frequency، حتى نعرف السورس مال الفيبر. إذا ask if there is any associated feature مثل malaise, anorexia, vomiting, cough, chorea أو rash، هم تنطينا انطباع هاي bacterial or viral. Ask about the contact with other children with infections such as meningitis or chickenpox. Ask about if the child has been vaccinated. Is the child is still drinking adequate amount of fluid. طبعا يعني هو حتى إذا كان عنده low grade fever قل السوائل وصار dehydration راح تزيد درجة الحرارة. And what's the antibiotic and the cooling measure that have been tried at the home. إيش عملوا الأهل بالبيت. Examination, we are check the temperature, oral, axilla or rectal. ونفحصه مليح إذا هو seriously ill, conscious, unconscious, drowsy، أثرت هاي الحرارة عليه. إذا كان عنده generalized rash مثلا فكر بالviral infection. إذا كان نشيك الvital sign شوف tachypnea, tachycardia، check for sign of dehydration. نفحص chest if there is any sign of respiratory infection، recession, crackles or grunting. نفحص الثروت for feel cervical adenopathy and look to the tonsil. نفحص ears for tympanic membrane redness or bulging. نفحص CNS إذا disturbed level of consciousness أو عنده sign of meningism or if there is floppiness, focal neurological sign.
check the urine by investigation and check for painful joint swelling or effusion. نبعث investigation accordingly. Simple investigation in acute fever less than 1 week. We are sent for full blood count حتى نشوف leukocytosis, neutrophilia suggest that bacterial infection. نشوف throat swab for streptococcal require treatment with penicillin مثل ما ذكرناها سابقا حتى لا يصير عندي rheumatic fever أو glomerulonephritis. أي pharyngitis or tonsillitis should be receive good treatment penicillin for 10 days. Blood culture if positive suggests septicemia. Also we do for the patient lumbar puncture إذا شكينا بمننجايتس. طبعا أي طفل أقل من سنة ويجينا fever, disturbed level conscious, vomiting أعمل له CSF. لكن بعد السنة وخصوصا إذا الفونتانيل closed لازم تكون الساين مالتي specific to meningitis حتى أعمل LP. Should perform in any serious ill child when there is no focus of infection can be found especially in infant less than 1 year. Urine analysis راح نشيك general urine مع culture for pure growth of single organism with leukocytosis معناها UTI. Chest X-ray to reveal the cause of the fever in any patient with a sign of chest infection. Fever red flags يعني خط أحمر علامات الحمراء in feverish child مش وقت اعتبروه serious. If the fever is more than 38 degree خصوصا إذا كان الage مالته less than 3 months خلي بالي bacterial septicemia or more than 39 degree centigrade if the age between 3 to 6 months هذا risky. الكلر إذا كان pale يعني أو mottled أو blue. mottled يعني الشكل هو pale لكن منقط مثل كيوتس مرمرات هذا الشكل فعلى أزرق على حمار على صفار شكل ألوان لونه ما طبيعي فهذا معناها صاير عنده سبتيسيميا صاير عنده fat vascular problem hypotension فهذا take seriously. The level of consciousness is reduced يعني إذا نشوف الوعي ماله بدأ يقل. neck stiffness bulging fontanelle status epilepticus vocal neurological sign or seizure هذا أخلي بالي septicemia أو meningococemia فهم take it seriously. If there is significant respiratory distress يعني كلش تعبان تعرفون sign of respiratory distress تبدي بالتكبنية using accessory muscle moving alinizae بعدين تتحول إلى أكثر يصير بيها grunting يصير بيها abdominal breathing بعدين تتحول إلى أكثر يبدي يصير cyanosed البيشنت بعدين يصير disturbed level of consciousness هذا راح يبدي يدخل لي respiratory failure. If there is bile stain vomiting also هاي صار عندي فالdisturbance أو septicemia واصلة للGIT فصار عندي فديستيسيس بالباول فديسترب في عمل الباول فصار عندي bile stain vomiting. If there is severe dehydration or shock also take it seriously. Then high red flags in fever it's important clinically. Indication of treatment of fever ايش وقت اني اعالج هو طبعا المريض مال الفيفر لازم يتعالج لكن لازم العلاج يكون ضروري او مهم. اي حالات اذا كان عندي مرات تعرفون الطفل يسنن يعني درجة الحرارة مالته 38 ونص ما وصلت 39 هذا ما يحتاج أن أنطي أنتيبايوتيك ممكن أراقبه ممكن أعمل له كمادات ما يحتاج أورال أنتيبايوتيك. مرات يعني يكون معاه فلو وبقى درجة الحرارة ما صاعدة ما يحتاج إلا أنا أبديله تريتمنت لكن حالات معينة لازم أنطي تريتمنت بيها حتى لو درجة الحرارة ما كلش عالية.
أولاً إذا كانت عندي high fever يعني more than 39 لا هذا indicated antibiotic. مثل ما ذكرنا الفيفر تعمل لي increase basal metabolic rate, increase energy use, increase fluid use, فيصير عندي hypovolemia بالchild، فأنا لازم أعالج الحرارة. chronic cardiopulmonary disorder يعني مثل منه؟ مثل مريض عنده congenital heart disease، عنده chronic lung disease مثل cystic fibrosis أو bronchopulmonary dysplasia، يعني هذا هو تعبان عنده chronic disease أصلاً ضعيف يحتاج extra energy، فأي حرارة راح تزيد تعبه، تزيد النيد of energy، فلازم تزيد طبعاً يزيد مثل ما ذكرنا بالsign of fever يصير عنده داكيبنيا ويصير عنده تاكيكارديا، ويا كل درجة حرارة زيادة في درجة الحرارة تقريباً 10 breath per minute و10 beat per minute راح تزيد respiratory rate والheart rate، فهذا راح ايش يزيد معاها؟ يزيد الكاردياك اوتبوت، يزيد stroke volume، يزيد الورك on the heart، فيتعب الطفل. فتخفيض درجة الحرارة كلش مهم، وهذا سؤال اتذكر جانا بالبورد بالاختيارات انه درجة يعني اني مهم اعالج درجة الحرارة in case with chronic respiratory problem. وليش؟ طبعا هو هذا السبب. other cause chronic metabolic disorder يعني طفل عنده disturbance in the metabolic substance in the body مثل inborn error of metabolism، هذول جماعة الجوشر، نيمانبيك، مابل سيرب يورين ديسيز، هذول عندهم أصلاً الساين والسيمتوم of this inborn error هي vomiting, severe dehydration, renal failure, cardiomyopathy, stroke-like episodes. شوفوا هم أصلاً البرايمري ديسيز كنا نحكي على الكرونيك ميتابوليك ديس اوردر، فقلنا هو اصلا البرايمري ساين وسيمتوم اوف كرونيك ميتابوليك ديس اوردر مثل الامبورن اوف ميتابوليزم هي عباره عن فوميتنج وديهايدريشن وريبيتد ستروك ورينال فيلر وكارديومايوباثي، فاصلا برايمرلي الطفل تعبان فلازم انا اعالج الحراره. اذر ميتابوليك ديستربنس مثل الدي ام يعني هو هايبرغلايسيميا، فهذا اذا يصير سويتنج dehydration راح تزداد نسبة الجلوكوز in the blood فتزداد الهايبرغلايسيميا فيتحول إلى DKA. فدائما أعالج الحرارة in a metabolic disorder يعني conservative management كمادات، لأن ما أحاول عادة من الميتابوليك ديسيز يكون عندهم hepatic problem، فأنا ما أحاول كثير أدخل الباراستول والانتيبايوتيك، عادة كمادات كلش تفيدنا بهاي الحالة. neurological disorder also treatment of the fever مهم. ليش؟ لأن هي أصلا الحرارة تعمل disturb level of consciousness ودراوزي تعبان. هو المرضى اللي عندهم neurological problem راح معرضين يكونوا عندهم هذيان delirium ومعرضين إنه الحرارة خصوصا جماعة الإبيليبسي إن يكون عندهم فت specific damage in the brain. any elevation in the body temperature راح يعمل لي repeated fit status، يدخلون في status epilepticus. also febrile convulsion لازم انتبه ووصي الأهل من أحس الطفل بدأ أي illness أو أي ارتفاع بدرجة الحرارة فد quiet management of this fever. زين، فهاي كلش مهمة indication my treatment of fever in these cases. يعني مو أي حرارة، مو أي طفل أنا رأسا بدي أنتيبايوتيك. ممكن إذا كان 38 طفل الشمابي ممكن إنه ما عندي أنتيبايوتيك، لكن إذا 38 و13 مثلا وطفل عنده chronic respiratory disease لا هذا indicated، أو عنده febrile convulsion لا هذا indicated. زين، fever management شلون احنا نعالجها؟ احنا طبعا اكيد راح نعتمد على الكوز ونعالج الكوز، لكن نخلي الطفل حرارته مرتفعه والله انا على ما ادور على الكوز وعلى ما القي كوز لا، لازم اعالجه. اذا شفتوه هايبوتنشن وداخل سيبتيك شوك اعملوا ريسستيشن، انطيه انتيبايوتيك،
أبدي empirical antibiotic، وطبعا حسب إذا تعبان أعمل له admission وأعمل له follow up. فمال temperature يعني less than 39 in healthy children does not require treatment. لكن مثل ما ذكرنا higher temperature more than 39 it is usually required treatment because it may have adverse effect on the body. مثل ما ذكرنا تأثر على البرين، تعمل brain damage. high fever can cause brain damage, can cause organ damage, can cause intracranial hemorrhage, can cause death. ولهذا لازم أعالج الفيفر، لأن الفيفر إذا ما تعالجت تتحول إلى hyperpyrexia تعمل لي brain and body damage. Treatment of fever can be accomplished by a good hydration and antibiotics. The most commonly used antibiotics are acetaminophen, paracetamol تعرفون 10 to 15 mg per kg per dose every 4 hours. تحفظون الدوز مالته. Or ibuprofen only for children more than 6 months 5 to 10 mg per kg per dose every 8 hours. طبعا مفعول كلش حلو بروفين، نزل درجة الحرارة. بالإضافة إلى الكمادات. الكمادات وطريقة عمل الكمادات مو أجي أخلي وصلة وأخليها على رأس وأعوفه، لا، طريقة عمل الكمادات الصحيحة اللي أنا كنت أجربها مع مرضى الأونكولوجي درجة حرارتهم 40 درجة كانت تنزل خلال نص ساعة، تنزل درجة الحرارة، وهي أنه أخلي أجيب طاسة ماي وبالوصلة أبلل وجهه إيديه رجليه، هاي الأطراف البادي كلها، حتى أشقد يفتر البلد، يسحب برودة، فينزل درجة الحرارة وينزل لي السيت بوينت الموجودة بالهايبوثالاموس. هي هاي الطريقة الصحيحة. كنت دائما أمثلها للطلاب شلون الواحد يتوضأ مثل الوضوء، إنه الوجه كله مغسول، الإيدين تقريبا إلى المرافق، الرجلين، هاي كلها خلال نص ساعة درجة الحرارة إذا كانت حتى 40 تنزل. الله لا يحوشكم، بس أنتم إذا صار لا سمح الله أحد من أقربائكم جربوا هاي الطريقة وراح تشوفون مفعولها كلش زين. complication of fever، المشاكل اللي تعملنا هي الفيفر أثناء وما بعد الحرارة. dehydration طبعا هو راح يكون exhaustion over sweating، راح معرض للديهايدريشن، decrease oral intake، عدة أسباب للديهايدريشن. fever induced seizure، febrile convulsion مثل ما ذكرنا. when the temperature of the susceptible child arises rapidly راح تعمل لي stimulation بالبرين، تعمل لي febrile convulsion. delirium in association with high degree body temperature. It is non-specific sign occur in viral as well as bacterial infection. هاي طبعا تعمل لي anxiety للparents، يعني يجون الأهل يشوفون ابنهم في حالة هذيان وهلوسة، كلش قلقانين كلش خايفين، حتى نحن نشك مرات إنه احتمال هذا البيشنت encephalitis. hyperpyrexia إنه rectal temperature of 48.1 or higher for axillary or tympanic temperature 40 is taken instead of 41.1. الهايبربايركسيا مثل ما قلنا تعمل لنا brain damage، تعمل لنا organ damage and death. herpes labialis it is a cold sore اللي هي تصير stimulation of inactivated herpes. It is اللي هو latent herpes infection in association with febrile illness. طبعا هذا من يصير له reactivation ويظهر يبدي يعمل ينتشر يعني وحسب مناعة الشخص. It occurs less often in children than in adults, more common in certain bacterial infections such as pneumococcal or meningococcal infection. The principle of 3 classes of fever encounter in pediatric practice. يعني هم يقسمون الفيفر إلى classes. class 1 هو fever with localized sign، يعني محدد المكان مالتها وتكون أقل من أسبوع. مثال عليها upper respiratory tract infection، يعني هي مكان وحدة وتطول أقل من أسبوع، فهذه localizing sign. الفيفر without localizing sign يعني ما بيها مكان محدود ولكن هم تبقى أقل من أسبوع، مثل الفيرال infection مثل UTI، يجيني generalized symptom ما بيها specific sign أو specific site، وتكون عادة أقل من 1 week. fever of unknown origin تكون common cause infection أو juvenile inflammatory arthritis وتكون more than 1 week.
وهاي كتعريف بسيط يعني term of fever with localization إنه هي acute febrile illness with focal infection with focus of infection which can be diagnosed after a history and physical examination. يعني هي الفيبر موجودة مع focus infection نعرفها عن طريق الهيستوري والإكزامينيشن، يعني بعد ما وصلنا إلى مرحلة الانفستيجيشن نقدر نعرفها. يعني مثل الريسبيراتوري هو جاء كف وكف بينه سبيوتم مثلا جرينش، وتفحصون اكو كريبيتيشن ولوكالايز كريبيتيشن تعملون، حتى اذا عملتم تشست اكس راي تبين نيمونيا، بس من البدايه انتم راح تعرفون هذا نيمونيا. يعني ممكن انكم تعطون علاج بدون انفستيجيشن. fever without localization هي acute febrile illness without apparent cause of the fever، يعني الكوز ما واضح. after a history and a physical examination، يعني عملنا history وعملنا examination لكن احنا ما عملنا localization to the cause of the fever، فهاي fever without localization مثل ما ذكرنا ال UTI viral infection ما تكون واضحة. نجي هسه على term of fever of unknown origin. It is the best reserved for children with fever documented by a healthcare provider for which no cause is identified after 3 weeks of evaluation as an outpatient or after 1 week in hospital. يعني أنا ما أقدر أقول على طفل عنده PUO إذا ما أكو document طبيب أو ممرض، المهم healthcare provider كان قاس له الحرارة وبقت الحرارة عنده 3 أسابيع بدون identifiable cause. هاي 3 أسابيع إذا كان هو outpatient أو 1 week إذا هو كان in hospital. There are many causes of fever of unknown origin مثل bacterial infection، salmonella brucella وtuberculosis وعدة أسباب، endocarditis، pyelonephritis، osteomyelitis. viral infection عندنا infectious mononucleosis، cytomegalovirus، HIV and hepatitis. parasites infection malaria، toxoplasmosis. non-infectious cause مثل rheumatic disease، rheumatic fever، rheumatoid arthritis SLE، Kawasaki and polyarthritis nodosa. malignancies مثل leukemia، lymphoma و immune reaction مثل drug fever، serum sickness and other causes مثل factitious and inflammatory bowel disease، diabetes insipidus and familial Mediterranean fever. حقيقة الأشياء اللي شفناها كمان خلال الكلينيكال براكتس هي الانفكشن، وخصوصا السالمونيلا بروسيلا كلش كمان، البايلونيفرايتس، اندوكاردايتس، هم شايفين كيسات كثيرة. الفيرال انفكشن هيباتايتس، انفكشوس مونونيوكلوسس هاي شايفينها. بالنسبة للنون انفكشوس الكوازاكي كلش له مكان وكمان ويدوخ، يلا تظهر حرارة 4 أيام حرارة بدون أي ساين أي سيمتوم، بعدها يلا تظهر الحرارة، بعدين يلا تظهر الساين أي سيمتوم، وبيها كرايتيريا الكوازاكي. مالجنسي هم مرات كثير مرضى كن افتروا وكن راجعوا وكن أخذوا ستيرويد وهم بالأخير يظهرون لوكيميا أو يظهرون لوفوما أو نيوروبلاستوما، هم شفنا كثير كيسات. وطبعا inflammatory bowel disease كلش صعب تشخيصها بالبيدياتريك ايج. يعني ايش راح نعمل انفستيجيشن؟ شفتم انتم هالكم الهائل من الكوزز، احنا كان يدخل عندنا المريض يعني الطبلة لازم نكتب كل الفحوصات بيها، فكنا نبعث المرضى ستيب باي ستيب، ما نبعث يعني اكو قسم من الاخصائيين يبعثون كل انفستيجيشن، اكو قسم لا ستيب باي ستيب. فالأحسن هو طبعاً step by step investigation حتى لا يكون إرهاق على البيشنت ولا على المختبر وحسب المتوفر. فأنا أبعث دائماً بالبداية complete ESR CRB chest X-ray، هاي تعتبر screening test، هاي first one. بعدين أبدي أرجع أعمل specific test blood culture urine culture، إذا كان عندي history مال أكثر من 2 months fever وweight loss ونايت سويتينج أو عنده أحد كونتاكت تي بي، أبعث تيوبركلين تيست مع culture of gastric wash.
إذا كان عنده history in the endemic area of malaria أبعث blood film for malaria. إذا عمل كمان serological test مثل ويدال مونوسبوت بروسيلا تيست. أكو قسم يبعثوهم كلهم، أكو قسم لا حسب الهيستوري. When the above investigation are negative طبعا يفضل إنه يبعثوهم كلهم، خصوصا إذا كانت كيس كلش معقدة وجاية من مكان تعبانة نائية، فيفضل يبعثون كل هاي investigation. إذا كلها طلعت نيجاتيف راح أبدي أعمل specific blood culture and serological test. هذه تكون شوية مكلفة. bone marrow examination and culture، قسم أنواع من التايفويد ما ينكشف إلا بالبون مارو culture. طبعا بالإضافة إلى الأبدومينال ألترا ساوند تشيك for hepatic and epinephrine abscess يسموها hidden abscess and echocardiography to exclude infective endocarditis. Third stage of investigation أعمل biopsies، lymph node biopsy to exclude lymphoma، أعمل radioactive scanning على مود الأوستيومالايتس، أعمل CT scan MRI على مود hidden tumor. يعني حاليا يعني هاي يعملون حتى MRI أسهل شيء وما يعرض الطفل الراديشن، وفعلا مرات كثيرة نكتشف إنه أكو hidden tumor neuroblastoma هيباتوبلاستوما. تشوفون يكون بعده small size ما قدر الالترا ساوند أو الكلينيكال examination find it. In 25% of cases the cause remain unknown even after exhaustive investigation. يعني تبقى ربع المرضى of PUO undiagnosis. لكن المانجمنت يعني أنا من الناس شايفة تقريبا في كل ردها 2 أو 3 يكون شهر بالمستشفى يعملون كل أنواع الانفستيجيشن، لكن على تريتمنت معين تختفي الحرارة ويصيرون زينين ويتحسنون ويطلعون بدون أن واحد يعرف أشنو الكوز. زين. فالتريتمنت of biopsy of unknown origin blind empirical drug therapy generally avoided as it may mask the condition and makes the diagnosis more difficult with exception to this rule are. يعني أنا ما أبدي empirical drug therapy أو antibiotic therapy إلا في حالات معينة، في حالة patient with a clinical diagnosis of septicemia but the organism cannot be isolated. يعني هو مبين عليه septicemia، يجيني tired mottled skin hypotension tachycardia، يعني تعبان كلش لونه هالشكل ما يعجب. لون السبتسيميا دائما يكون هالشكل لونه بيل على بلو، فدي شكل لون تعبان، فهذا ما أتركه أنا يموت بدون ما أبدي أنتيبيوتيك، فأنطي أنتيبيوتيك أنقذ حياته. حتى لو ما قدرت أعمل isolation أسحب blood culture وأبدي أنتيبيوتيك empirical. blind antituberculous therapy إذا كان البيشنت sick كاتشكسيا weight loss أو هو عنده strong susceptibility عنده positive family history، هذا أبديله empirical anti-TB drug وأشوف النتيجة. عادة خلال بالنسبة للسبتسيميا على الانتيبيوتيك خلال 2-3 أيام تنخفض درجة الحرارة. بالنسبة للتي بي أنتي تي بي تقريبا يراد له أسبوع، يعني خلينا نقول 5 أيام إلى أسبوع تنخفض درجة الحرارة، أعتبره good response. Careful history including history of contacts with animal, travels, family history of fever and physical examination should include all body top to bottom. هاي دائما واحد لازم ينتبه له. الكومبليت direct smear of parasite والESR مهم، CRP, blood culture, urine culture, serological test, tuberculin skin test and imaging study, MRI, CT scan, radio nucleotide scan, biopsy, endoscopy، كل هاي أشياء مهمة. ننتبه إذا الESR كان يعني هيك ملاحظة، الESR إذا كان أكثر من 30 معناها inflammation and need further evaluation for infection, autoimmune and malignant disease. لكن إذا كان أكثر من 100 هذا either TB or Kawasaki malignancy and autoimmune disease. يعني ال ESR وال CRP acute phase reactant
يتفاعلون مع الديسيزز. laboratory evaluation، شلون أنا أعمل evaluation according to the case. هاي هشكل كم نقطة يعني هس حتى تصيرون يعني شلون الشكل يعني تنطيكم فد خبرة أو تصيرون familiar with these cases. يعني what do you do if the patient has high risk for sepsis؟ إذا كان هو immune compromised، إذا كان transplanted recipient، إذا كان oncology patient وجاء with fever. أهم شيء أبعث complete with differential count، أبعث blood culture، أبعث urine analysis and urine culture. هاي أهم نقطة. What do you do for infant less than 2 months of age؟ إيش تعمل له إذا يجيك أقل من شهرين؟ أبعثه complete with differential، أبعثه blood culture، أبعثه urine analysis عن طريق catheter and urine culture، أبعثه lumbar puncture، أضيف له lumbar puncture. Who needs urine analysis and urine culture؟ هاي indication مثل ما أخذناها بالمحاضرة السابقة إنه circumcised male less than 6 months، uncircumcised male less than 1 year، female less than 2 years، immune compromised patient with a history of UTI and pyelonephritis. هذول يحتاجون urine analysis and urine culture يعني يجون with fever. Who needs a lumbar puncture؟ إذا كان جانا طفل أقل من شهرين with fever، إذا كان الطفل ill appear and altered mental status لازم نعمل له culture. بعد ما نعمل له culture نبعثه gram stain culture، نبعثه cell count differentiation. إيش تفيدنا cell count؟ إذا طلعت more neutrophil bacterial more lymphocyte إما TB or viral حسب البروتين. بروتين and glucose تعرفون أنتوا البكتيريا راح يكون البروتين هاي، التي بهم بروتين هاي، جلوكوز لو. بالنسبة للفيرال الجلوكوز ما كلش يتأثر. etc tube for additional study. دائما نسحب CSF، أسحب تيوبين، تيوب للفحص اللي هو ياخذونه للسيلز بروتين وتيوب للكلتشر. لكن مرات أعمل etc tube في حالة ال PUO for additional studies مثل PCR انتيروفيرال، مثل herpes simplex virus PCR، مثل CA encephalitis project. Other laboratory evaluation consider CRP ESR، consider PT و PTT fibrinogen. هذا حتى نعرف البيشنت دخل in septicemia and IC. نبعث chest X-ray، نبعث nasopharyngeal DFA، نبعث الاميون compromised patient، نبعث PCR studies للviral infection and additional imaging ultrasound and CT scan. طبعا هي كلها ما مطلوبة، بس مجرد حتى انتم اذا داومتوا المستشفى تعرفون ايش نعمل investigation. انا ما اريد ادوخكم بيها هاي كلها من حد هاي ايش بعثون investigation، هاي بس مجرد للاطلاع. treatment for non-high risk patient ما يحتاج ابديله empirical antibiotic، لكن ننتبه إذا كان patient clinical stable or not with screening laboratory suggestive of infection راح أبدي antibiotic therapy. زين، إذا كان طفل أقل من شهرين شلون أتعامل معه؟ إذا أقل من شهر أبديله أمبيسيلين أو سيفوتاكسيم أو أمبيسيلين جنتامايسين، مرات يضيفون يعني بلس ماينس سايكلوفير. إذا من شهر إلى شهرين سيفترايكزون أمبيسيلين زائد أمبيسيلين أو فانكومايسين، عفوا سيفترايكزون أمبيسيلين أو فانكومايسين يعتبرونه مننجايتس. until CSF result. إذا جتني نيجاتيف أنا أكون أشيل الفانكومايسين من بالي. الفبرايل نيتروبينيا تعرفون وين تصير بالأنكولوجي بيشنت اللي هم أون كيموثيرابي، أو جماعة الكونجيتال نيتروفيل ديس اوردر يصير عندهم فيبرايل نيتروفينيا. اتوقع دائما in those patients يصير عندي سودوموناس انفكشن، فلازم انا اعمل له كفرج بالسيفتاديازيديم يعني 4th generation سيفالوسبورين ومع البيبراسيلين او تازوباكتم، واعمل له كفرج مرات عن طريق اميكاسين توبرامايسين.
جرام بوزيتيف كفرج إذا كان عنده سنترال فينوس لاين أو سكين انفكشن أضيف فانكومايسين. إذا كان عنده انيروبيك كفرج ميوكوسايتس أو تيفلايتس أضيف له بيبراسيلين تازوباكتام أند كليندامايسين. Treatment depend on the underlying diagnosis. Fever and infection in children are not synonymous. يعني ما تختلف من مكان لمكان ومن طفل إلى طفل. Antimicrobial agent should not be used as antibiotic. يعني أنا ممكن إذا كان الطفل stable وبقى PUO ممكن أكثر من أسبوع يبقى بدون antibiotic، أبقي just على antibiotic إلى أن أصل الدايجنوسيس. لكن إذا كان الطفل تعبان لا أديله empirical antibiotic ما مشكلة. زين؟ فمثل ما ذكرنا empirical trial of medication should be avoided with exception to be the use of anti-TB treatment in critically ill patient who suspected disseminated TB. Otherwise, empirical trial of other antimicrobial agent may be dangerous and obscure the diagnosis. يعني أنا من أبدي أي antibiotic أو يعني الانتيبيوتيك قوية راح تعمل لي masking of the primary infection. After complete evaluation, antibiotic may be indicated to control fever and relieve symptoms. Children with PUO have a better prognosis than adults بصورة عامة, and that outcome of the child depend on the primary disease process. ما كامل السلايد. Take the home point. أشنو نستفاد من هذا الموضوع؟ إنه infection هي most common cause of fever in children. إحنا ذكرنا 4 causes: infection, inflammation, miscellaneous and malignancy. During assessment of a child with fever, pay a close attention to vital sign. يعني أنتم يجيكم طفل عنده fever أهم شيء تنتبهون على الvital sign. overall appearance شكله بصورة عامة تعبان drowsy. زين؟ potential site of infection حاولون تبحثون على site of infection. تبحثون بالأورال بالإير بالchest. زين؟ بالjoints. إذا ما لقيتوا تعتبروها of unknown origin. Closely monitor for clinical decompensation after antibiotic administration, particularly in patient at a high risk of developing sepsis. دائما أتابع أشوف هو استجابة مالته للأنتيبيوتيك خصوصا in high risk developing patient. في حد هنا أحد عنده سؤال؟ خلصنا.